أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والسماء وما بناها والأرض
सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आपने तिलावत कलाम हकीम समात फरमाई। एक नात शरीफ उसके चंद अशार पेश करता हूँ। आप अहबाब ने माशाल्लाह बड़ी मोहब्बत के साथ तिलावत कलाम हकीम समात फरमाई। अल्लाह ताला आपके ज़ौक़ को सलामत रखे। इसी तरह हुजूर की ज़ात पे दुरूद पाक का नजराना इस यकीन और अकीदत के साथ पढ़ें कि हम यहाँ पढ़ते हैं और सरकार उधर सुनते हैं। बाबा बुलंद दुरूद पाक पेश कर जी।